سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غادي نديرو لا غوسيت تاع كاطو ديامون او اوريو. يجي بزاف شباب ويجيب الكلاصاج ميغواغ. غادي نخدم بهذا الموديل تاع المول اللي راكم تشوفوا فيه. غادي ندير الكوش الاولى تاع الشوكولا ونخلوها تيبس غير وحدها، ما تدخلوهاش كونجولاتير. كي تيبس نزيد الكوش الزاوجه وندخلها الكونجولاتير تيبس، ونعاود في الثالثه ندير غير غوتوش اللي ما الخوا اللي ما خدمتش فيه. هنا عندنا الحشو الاول، غادي نجيب الاوريو. دوك نكتب لكم المقادير في الوصف. والجوز مرحي خشين ومغرف نيتيلا، ونزيد الزبده دايبه واللم بالنيسلي كيما راكم تشوفوا حتى نتحصل على حشو نقدو نتحكموا فيه. هنا عندنا لاباط صابلي باش نخدموا بها القاعده. عندنا نديرو الزبده، صفار بيضه، سكر غلاسي، ونزيد كاكاو ملون اسود، اوريو مرحي، ونطلعهم ونعاودو نلم لاباط تاعنا بالفرينه. نطبعها مربعات بالمول هذا، على حساب يكون على حساب المول تاع السيليكون، ونطيبهم في الطابي هذا. هنا عندي الحشو الزاوج. غادي ندير عصيدة الفواكه، استعملوا اي نوع تاع الفرامبواز ولا تاع الخوخ، نزيدوا لها العسل، نحموهم ونعاودوا نزيدوا عليهم الشوكولا دايبه، وديروا لاغوم تاع الفخاز ولا تاع الفرامبواز. ونديزوا الزبده ونخلطوها ونخلوها تبرد على جهه. هنا عندنا المول نديروا فيه الحشو تاعنا الاول، ونديروا تقبه، ونزيدوا الحشو الزاوج ونبلعوا، ونقوا الحبه تاعكم وخلوها في الكونجيلاتور. من بعد قلعوها خاطش غادي في المول شويه يغبنكم كي تقلعوها. سيو تجبدوا المول من الجناب باش تنقلع لكم الحبه وتجي شكلها شباب كيما راكم تشوفوا. نخلوها في كونجيلاتور. هنايا غادي نستعملوا هاد الكلاصاج ميغواغ، غادي يكون جامد. غادي نحموه في الميكروون دقيقه ونعاودو نخلوه يبرد حتى يوصل 30 دوغري. اللي ما عندهمش ترمومتر حتى يولي بارد وشويه ثقيل، ونقلاصو به. وهنا حرزوا الجناب خاطش غادي كي يهود ما يتوشي الجناب جاي المول داير. سيو توشوا الجناب وسيو تقلاصوه غايه وتخلوه حتى يبرد. والكاطو حقه يكون مكونجلي كي تقلاصوه، ما تقلاصوش الكاطو هو ماشي مكونجلي. وخلوه حتى يبرد وديكونجلا، وتبدو ترفدو بالكيردون في الحبه وتحطوه في القاعده، وتقدروا تخدموه بشكل واحد اخر مول مدور، هذاك اللي يجي مدور كاع. يبقى الذوق تاعكم. هنا غادي نحط الحبه، ندير الشوكولا دايبه ولا ديروا النيتيلا، ونحط الحبات تاعنا. ومن بعد نقلع الكيردون غير بشويه، قعدوا تدوروا باش ينقلع معاكم الكيردون. هنا في الديكور غادي نستعمل هذا الورد نقطعه، وفي ديك الثقبه ديروا ورقه ذهبيه، وتقدروا ديروا حبه اوريو، ديروا من الفوق حبه اوريو. يبقى ديكور اختياري. ان شاء الله تعجبكم الوصفه، وان شاء الله تكونوا فهمتوها.